صباح الخير عليكم الحباب، نهاركم مبروك، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير، يدخل عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله يا ربي، مع احبابكم وناسكم والناس اللي دايرة بيكم يا ربي، والله يرحم اللي ماتوا. وقبل ما نبدا هاد la vidéo حبيت نشارك معاكم هذا الدرع الفضي اللي لحقني عنده مده، يعني تقريبا 6 شهور من اللي لحقني. ما لقيتش باك الوقت باش نجي ونشكركم ونجي نشاركوا معاكم. الله يعطيكم الصحه. هذا ماشي تاعي وحدي، تاعي وتاعكم، parce que c'est grâce à vous، grâce للتشجيعات تاعكم، les commentaires الزينين تاعكم، وحتى من الناس اللي انتقدوني واللي كانوا يسبوني في les commentaires، ومعليش يعني c'est grâce à vous تاني اللي خليتوني باش نمد اكثر في la chaîne هذه، وبربي ان شاء الله ما نحبسهاش ونزيد نعطيكم اكثر واكثر. En tous les cas، merci dans les deux sens، ça me fait vraiment plaisir، وهذا شرف ليا وشرف الناس قسنطينه تاني، ويعطيكم الصحه. وان شاء الله عن قريب الدرع الذهبي، وعلاش لا لا. وبربي ان شاء الله راح نديروا اليوم وصفه جديدة وحبيت نفتتح بها هذا رمضان ان شاء الله، اللي هي وصفه تاع الجاري فريك بيض، جاري بنين بزاف، جاري قديم مازالوا يديروه في قسنطينه، يعني قليل اللي يديروا، بصح جاري بنين بزاف، يديروه في المناسبات تاعنا، يديروها في الصباحه تاع العروسه، يعني vraiment بنين وانا نموت عليه. يعني نحبه هو، من بعد يجي الجاري الاحمر. En tous les cas، المكونات تاعو ساهلين بزاف. هنا حين تحتاجوا اللحم تاع الغنمي وطريف تاع الجاج، شوية تاع الفريك كربط فلفل الحار، معدنوس، تاني تحتاجوا اللحم مرحيه والسمن، ملح، فلفل كحل، بصله عظيمة وشوية تاع قارص. نبداو هنايا بسم الله. في القدرة تاعنا نحط طريف تاع السمن. اللي يحب يقلي بالزيت يدير بالزيت على روحو، انا نحب، تعرفوني في الاطباق التقليدية تاعي نحط السمن ونحط معاه الدجاج وطريف تاع اللحم ونخليه يتقلى bien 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 comme il faut. الماكلة السر تاعها هو في التقليه، خذوا وقتكم في التقليه، قد ما تقليو قد ما الماكلة تاعكم تجي بنينه. donc هنايا نحمر اللحم تاعي على الجهتين. بعد ما هنايا تقلى bien نجي نحط له شوية تاع البصله، والبصله هذه حنقسمها en deux، شوية للحرش اللي هي les boulettes de viande وشوية للجاري تاعنا. voilà القدر هذا. ونزيد تاني نحط الملح وفلفل بيض، ماشي فلفل كحل. علاه فلفل ابيض؟ باش ما يكحلكمش la sauce تاعكم، باش ما تجيش يعني كحلة. وتاني نقليه bien ونجي نمرق. هنايا عندي واحد، قولوا واحد un litre et demi هكاك تاع الماء، قولوا 2 اطرات، هاي 2 اطرات تاع الماء، ونخلي اللحم هذا كامل يطيب. لهنا نجوز الحرش تاعي، الحرش اللي هو les boulettes de viande، الدواء تاعو هو ملح، فلفل كحل، le reste تاع البصله هذاك وشوية تاع الدقاق. الدقاق هذا وشي هو؟ هو البقايا تاع الفريك، كي نرحيو الفريك ونغربلوه، هذيك la farine تاع الفريك اللي طيح، هذاك هو الدقاق، وراهو يتباع عند الناس اللي تبيع الشخشوخه واللي تبيع الفارينه وهاد الحوايج كامل تلقاوه يتباع. donc voilà، donc هنايا راح نحط قلت لكم هاد المكونات هادو، وثاني نزيد شوية تاع قارص، عصيره قارص تجي بنينه معاها. كاين اللي يحطوا zeste de citron في اللحم، انا j'ai pas aimé، جربته مرة ما عجبنيش le résultat، donc حطيت غير عصيره تاع قارص. voilà. كاين ثاني اللي يستعمل المعدنوس في la viande hachée، الحق ça donne un très bon goût. par contre j'ai remarqué حاجة باللي la sauce تاعكم تكحال لو كان تحطوا المعدنوس يطيب في la sauce، donc انا نخليه مع الاخر. كيما قلت لكم الدواء هذا ساهل ماهل، ملح، فلفل كحل وشوية تاع البصله. si vous avez remarqué ما حطيتش الزيت parce que la viande hachée تجي ميدمه شويه، donc ما حبيتش نحط زيت في الزيت. وثاني نحط لها عصيره تاع قارص وشوية تاع الدقاق، واللي ما عندوش الدقاق معليش تقدر دير la chapelure، la chapelure تاني يجي بنين بها ويجي طري، mais انا نفضل الدقاق parce que il donne un très très bon goût la viande hachée ويجي طرية. voilà. وكاينه حاجة واحدة اخرى ثاني، كاين الناس اللي يديروا le zeste de citron في la viande hachée هادي، انا j'ai pas aimé le résultat صراحه، جربته ما عجبنيش بزاف، donc je préfère عصره تاع قارص وفيها الف بركه. نمعسو نمعسو نمعسو، كندخل bien الدوا هذاك في اللحم بكل، ونبدا نكفت فيه، ندير له des petites boulettes تاع الكفتة ونرميوهم في la sauce يطيبوا. هذه هي. ودركا نرجعوا la soupe تاعنا الجاري. C'est bon، اللحم والدجاج راهم طابوا، نحيهم نحطهم في صحن ونخليهم يبردوا ونفتتهم من بعد. Entre-temps نجي نهز الحرش تاعي، les boulettes de viande، نرجعهم للببوطه تاعي باش يطيبوا. وعندي واحد المقطع تفاصيلي، سمحوا لي، اللي كي رميت الفريك تاعي والكربوت تاع الفلفل الحار، عن بالي بلي صورتهم وهما ما تصوروش، تمسح لي هذا المقطع، vraiment سمحوا لي. Donc كيما قلت لكم، une fois تنحيو الدجاج تاعكم واللحم، تهزوا الحرش هذاك تحطوه باش يطيب، وكي يطيبوا les boulettes de viande تزيدوا ترميو الفريك تاعكم وكربوت فلفل الحار وتخليو كلشي يهز الغليه bien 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 comme il faut، ومن بعد طفيو عليه. جاري ساهل ماهل، ما فيه والو، بصح بنين، vraiment بنين. Si vous avez remarqué، ما حطينا الاولاد بشار لا كرافس لا والو، يجي هكا. وكاين ناس اللي يحطوا له تاني زعفران، انا ما نحطلوش زعفران، ما j'aime pas le goût تاعو بزاف، يعني نديرو غير في العين ولا كي تعود حاجه très forte، mais sinon voilà، ما درتلوش الزعفران. وهنايا درت له la garniture شويه تاع المعدنوس وهذا مكان. En tous les cas جربوه ورجعوا ليا الخبر، جاري بنين بزاف. وشوفوا الله يبارك كيفاش جاي لابي، vraiment لابي، ما جاي ثقيل ما جاي خفيف، vraiment parfait. شوفوا la consistance هنايا، vraiment بنين. جربوه على حسابي، نستنى les retours تاعكم sur ma page Instagram، نخليها لكم هنايا في الرابط راهو في صندوق الوصف. ونتلاقاو ان شاء الله avec une nouvelle vidéo très prochainement. ما تنساونيش في les likes، les partages، ونتلاقاو المره الجايه. السلام عليكم.